وهنا سر المهنة والطبخة. كيف عملتها؟ بالسلامة على الحركات. هذا حط الجبن. شو هيدا؟ سافر حرام. ويشتغل بس. سلام يا سلام. ولا شغل. ولا تلتقي. قعد لها ياسين. نصفه. هذا ممتاز. ولا حركات. يلا. ما شاء الله من اللي طعنا ساعتين ابو زياد؟ هذيك شيء انت تبديه. من اللي طعنا ساعتين؟ منصور الله يهداه. منصور الله يهداه. بس خلاص اربط حمارك خلاص ممتازه. وينه؟ بس ممتاز. يا سلام على النوم له. ولا حركات. اوه ناظر ذي مرتز يقول تعال يا ابو زياد والم. ها قط ان شاء الله. والان بالزعفران. واللي بعد وشو؟ ولا شغل يا محمدين. ولا شغل تكتكي. يلا دقة فلات. ما شاء الله ماشي. ولا شغل. رجل منقل الشيخ منصور رجال. والله شغل يا شيخ منصور. حتى استند بيها. ترى العمر كيفات والدرب معلوم والموت لاجل ادمي ما يخيب. طاح لا اركدي بنت حلال. هاي من جد تصوير. يا عظيم. ما شاء الله يا محمدين. ما شاء الله ما شاء. اوه والله شغل. كهابي وشغل وحركات. بس طلعت لي هالباغ ذي. منصور شو تقول شابي انت؟ اقول لك ايام رفيجك ذي. رفيجي انا والله مزاجي. تبي هالي يشب ضروس ذي ممتاز ذا زين. ها؟ ينشب لها. اوه ماشي محمد؟ عطنا سنيكرز. اوه راعي سنيكرز. لا حقنا مبنى التحضيري راعي سنيكرز. تقهوى. صب المنصور. مكسرات قال ايه؟ قال مكسرات. ملزم انت. يقول مكسرات. توهقم بمطعم مش قال لهم ذولا؟ شو اسمه رومانسيه؟ ما شبعت منهم مكرونه ومكسرات. ما شاء الله مش. أنا قايلة أحسن حال كذا. زين بسم الله. يقول لك من أول من سمى القرآن مصحفا؟ يلا الجهاز حط لكم همزة. أول همزة قط. قفل الحروف. ننسب. خلي بعد العشاء. يلا يا محمدين. بسم الله. يلا يا شبيبة. نسمي منصور. ما شاء الله. شو تقول بالله؟ خاف تقول ما مش هوا. ما شاء الله. كل ممدوحة من شمخ متاها بشر ببردة العز شدوا